السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضابط صف متقاعد من صف القوات المسلحة الملكية، قاتلت في الصحراء ضد مرتزقة البوليزاريو وخويناهم الصحراء المغربية، وأصبحت الصحراء المغربية أرض حرة مستقلة ليتمتع بها الشعب المغربي والمغاربة. فتحية للجيش المغربي اللي مرابط في الحدود وخانق تنفس مرتزقة بوزبال جنرال الجزائر والمجموعة تبون. هذا ملف، نرجع للملف اللي غنبغي نهضر عليه دابا. حنا ولاد المغرب، المغرب ملك وشعب، المغرب ملك وشعب، الشعب المغربي كله كيسال حقه في هذه البلاد تحت الرعاية ديال الملك. كنشوف انا شي حماق بهذه العبارة هذه ديال القياد وديال البشوات والمقدميه او الشيوخ. يعني حنا ملي كنشوفوا المواطنين الضر كنديروا له الداوديه، كنديروا له الشطيح والرديح في الشارع باش نسيو الهموم. ومنين المغاربة عاقوا بهذا القالب هذا ولينا دابا من ارتفعت دابا البطاطا، واش كنستوردوها من فرنسا؟ علاش غلات؟ مطيشه واش كنجيبوها من فرنسا؟ علاش غلات؟ السكر والزيت والطحين عندنا في البلاد ديالنا ما كنجيبوش، علاش غلا؟ المازوت ديال خنوش كنجيبوه من برا غادي يغلى، ماشي مشكل. ولكن سيدي حرازم، ياك سيدي حرازم عندنا الواد، هو الناحية ديال فاس الواد، سيدي حرازم عندنا ما واحد في المغرب ما كيجي لا من فرنسا ولا من اوروبا. انا اللي كنهضر معكم، انا متقاعد من القوات المسلحة الملكية، عطيوني الرخصة نبيع لكم يترونس ديال سيدي حرازم، نبيعوا لكم 6 دراهم و50، ب5 3 دراهم و50 فرانك، نبيعوا لكم 3 دراهم و50. الا سميتكم رجال عطيوني الرخصة. سيدي حرازم انا نبيعو ب 3 دراهم و50 فرانك ليترونس، ولا اقتضى الحال جوج ترو. ياك سيدي حرازم من تحت الجبل خارج، ما كنعرفوه حنا ولا سيدي حرازم كنعرفوه. غير ديك القضية ديال القايد ينوض شحال مطيشه 10 دراهم، ها 10 دراهم القايد 10 دراهم، واكتبها هنا تاش لاباس القيد تا واش با تا n'existe pas القيد. شحال طاطا جيجي ارى الكرتونه، ارى الكرتونه، ارى الكرتونه، ارى الكرتونه. دابا القيد كيهضر معنا كيبيع بطاطا ومطيشه، ارى الكرتونه. شحال طاطا؟ 12 درهم. شحال؟ واكتبها هنا، اكتبها هنا القيد. واش حنا راه من حررنا هذا الوطن القيد، الجدود ديالنا لا عاد فقتي من النعس وقريتي بانك انت راه قيد، راه تا هي السلطة، السلطة، ولكن السلطة راه درت، انا درت لك التدريب في قنيطره القيد، راه انا اللي كونتك في قنيطره السي القيد. ملي جيت تقيد طاطا عارف بان راه الناس كيلاحظوا عليك. شتي القيد لو كنت انايا كنبيع ديك البطاطا تقول لي انا الكرتونه والله تنضربك بديك الشلاله، ديك البطاطا ولا تنضرب ديك مطيشه تنخمجك بها. واش كتحماق ولا انت كتشوف البطاطا طالعه للسما ومطيشه طالعه للسما والفقراء كيبكيو والارملات كيبكيو والناس مساكن تقهروها تشدوا من هنا، وانت كتقول ورا الكرتونه قيدوا الثمن باش عجبو. ايوا راه ما غيعجبوش باش غيشريها. واش كاين شي، واش هذا الحل اللي عندك؟ واش هذا هو الحل اللي عندك؟ كدير بحال ديك القضية ديال عيد المراة، نعطوا المراة وريضه، كطنزوا على المراة ياك صافي. دابا نتوما اللي شادين المناصب الكبرى، فيما اللي شاد شي منصب كيتنز على الفقير، كيتنز على الناس مساكن اللي ضربهم الله، الناس الفقراء كتنزوا عليهم، ولكن ربي غيتنز عليكم. ربي يوم لقاء الله غادي تكونوا في محكمة نتوما وديك المسؤولين محملين بها. هاد القضية ديال شحال العنب، ما العنب باقي ما شناش. دابا حنا عندنا وزارة برلمانيين قد سخط الله. ما قدروش يحلوا المشكل ديال البطاطا ومطيشه والفلفله والحمص والعدس، المنتوجات اللي كنتجوها حنا في البلاد ديالنا، ولا كدوها افريقيا تبيعوها ياك. الحوت ديالنا في بلادنا عندنا جوج البحور، كنشريو الحوت بواحد الثمن طالع. هاد الشعب راه عيا ما يصبر. انتوما وقيلا كخصكم تتبوا للشعب المغربي انه يخرج للشوارع، والشعب المغربي كيدعوكم الله، الشارع ديالو هو الله عز وجل، لان حنا البلاد ديالنا كنحترموا جلاله الملك، الملك ديالنا والبلاد ديالنا والارض ديالنا والوطن ديالنا، ما نسمعوا ليه حتى شي حاجة اللي هي خايبة. الا كتقلبوا شي حاجة راه اللي حفر شي حفره غيطيح فيها. اذا باش تمشي القايد شحال الخيار؟ 9 دراهم القايد. ايوا علاش ما كتباش هنايا؟ والقايد واش انت راه كتحكم لك الناس الاجازة، والقايد ومول الاجازة والدروه والقانون، وفي القرية القايد، القايد كيكون عنده الاجازة والقايد. واش عاد خلقتي في الدنيا؟ والناس راه خلاو الجلد ديالهم في هذا الوطن، وراه المغاربة الرجال راه خلاو الجلد ديالهم، وراه كونوا هذا المغرب في طبق من ذهب، وجابوا لك القايد. شحال فخر شحال فخر 12 درهم، حتى الفخر عاود حتى هو. اتقوا الله، اتقوا الله في الشعوب، اتقوا الله في الدراوش، اتقوا الله. انتم معمرين بالثروات ديال المغرب، معمرين الصناديق ديالكم، والدرويش مسكين كتجي تقول له شحال دخلنا عليك الله القايد، انت دايز لقيتي مول الخضرة حاط صندوق البطاطا وصندوق المطيشه وصندوق الفلفله، راس المال ديال 1000 درهم ولا 2000 درهم، كتقول له واكتب ودير الثمن شحال تما، شحال كتبيع. ايوا راه الى الناس اللي شافوا الثمن راه السوق غير خوا كاع، حنا غيشوف 10 درهم غيمشي بحالو، السوق راه ما غيدورش، واحد داك مول البطاطا مازال يجي يتساوم عنده ويفرحوا شوية وفيجي عليه. اما اللي اشترى 10 درهم من البعد راه غنمشي بحالي، الاخر السوق غادي يخويا كاع. السياسة القايد والباشا راه ماشي هو هذا، وحنا كنعرفوكم نتوما راه القياد، حنا كنعرفوا القياد والباشاوات والمقدميه والشيوخ، كنعرفوا التوجه ديالهم شنو هو. القايد حتى كيشوف شي مراة، ملي كيشوف شي فيلا طالعه ولا شي عمارة حط واحد 10 المليون ولا 15 مليون ديال الرشوة فلان لاباس عليه، راه ما كتمشيش عنده. ولكن ملي كتشوف شي مراة كتبني شي براكه مسكينه كتمشي تطيح لها، زعما انا خدام الدور ديالي، الدور خدامين الرجال. الدور خدموه 3 الناس في المغرب وعلى راسهم الملك المغرب، 3 الدور خدموا القجع، تحية للقجع، وخدموا بوريتا، تحية لبوريتا، وخدموا الركراكي والمنتخب ديال المغرب وعلى راسهم الملك. والدور الرابع او الخامس كيخدموا الجيش المغربي للمرابط على الحدود. هذوك هما المغاربة. اما انتم يا قياد الباشا وتبونوا داك الطبقة ديال الخشلاع، داك الطبقة ديال التبن، داك الطبقة ديال الخونة، داك الطبقة ديال السطور والبره وضرب عطيني نعطيك، ما كتساوى عندنا في هذا المغرب والو. كتبقى غادي مع الطريق حتى كيخرج الجدر من تحت الشجرة، الجدر من تحت الشجرة يكون مخبع ورقة السيارة. انا خويا ما عندي حتى شي مخالفة، دياش المخالفة اللي عندي؟ شي 20 درهم باش نفطروا، راه باقي ما فطرناش. وما امك كتسالها لي الجدر من الكلب. هاد العبارة هادي ما تقصرش، هاد الخدمة كديروها. وعندي les vidéos، الا لاحظتي عيا في هاد الفيديو ولا شي حاجة عندي les vidéos، نقول لك شوف خوك واش هذا خوك. غادي مع كيجي البوليسي شد لي من نعمست، راه عندك واحد المخالفة. انا عندي المخالفة، الورقة ديالي. لا غير باقي شي 10 درهم باش تفطروا. حيدوا منكم هاد الصنعة السعايه. مشيتي للطبيب السعايه، مشيتي للجندرم السعايه، مشيتي للادارة السعايه. من اللي خلقتو نتوما كتسعاو وغتبقاو كتسعاو. الحمد لله ما كنسعاوش، اللي عندنا هنا قد فمنا قد دراعنا. 25 سنة وحنا كنضربوا قرطاس في الصحراء المغربية وحررناها، ودابا ان شاء الله الرحمن الرحيم خصنا نتوجهوا للصحراء الشرقية تحت جلاله الملك. عرفتوا المغاربة لو كان ما كاينش الملك في هذه البلاد كرحنا كثار من العراق وكرحنا كثار من سوريا. يا ربي تخلينا جلاله الملك محمد تخليه وتقويه.